دونك السلام عليكم الاخوان. دونك غادي نحاولوا نشوفوا هاد ليكزارسيس ديال لي سويت. دونك عطاني اون سويت اللي هي يو واحد كتساوي واحد معرفه يعني ب يو واحد بلو تيرم يو واحد كتساوي واحد ومعرفه ب يو ان زائد واحد كتساوي 5 يو ان على 3 يو ان بلس 5. شنو طلب مني في هاد ليكزارسيس؟ سي جو دوا مونطري كو هاد يو ان est strictement positif supérieur à 0. السؤال الثاني on pose Vn كتساوي هاد 5 على يو ان montrons que Vn est arithmétique. دونك غادي نشوفو جوج ديال لي نوسيون هنايا. لا نوسيون الاولى هي لا ريكورونس. دونك شنو هي لا ريكورونس؟ لا ريكورونس اولا السؤال الاول montrons بغينا نبينو شنو بغينا نبينو montrons que un est strictement positif. دونك باش نبين هادي عندي دي زيتاب ديال لا ريكورونس. لي زيتاب ديال لا ريكورونس كاين عندي ليتاب ا ولا هي الاولى كتسمى لا فيريفيكاسيون. ça veut dire quoi la vérification؟ غادي ناخذ هاد الان هذا غادي نعطيه واحد العدد مثلا اللي سورتو اللي تنعرف. دونك بوغ ان ايكال واحد غنشوف يو واحد شحال كتساوي. الا عوضت هاد ان بواحد غادي نشوف هي يو واحد. دونك يو واحد شحال كتساوي على حسب شنو عطاوني في ليكزارسيس كتساوي ليا واحد. اي دونك يو واحد il est supérieur strictement à 0. دونك هذه هي ليتاب الاولى في لا ريكورونس. ليتاب الثانيه بي. اشنو في ليتاب الثانيه؟ ليتاب الثانيه فيها دو شوز. الحاجه الاولى هي اون سوبوز صافي كنفترضوا ان داكشي اللي عطاني نبينو راه صحيح. اون سوبوز كو يو ان est strictement positif. غادي نفترض هذه انها صحيحه ولكن غادي نبين اون مونطر غادي نحاولوا نبينو كو الحد اللي مورا هذا لو تيرم كي سوي هاد يو ان اللي هو يو ان بلس 1. دونك يو ان بلس 1 سوبيريور ستريكتومون ا 0. هادي خصنا نبينوها. دونك لا ريكورونس سي كيعطيني نبين هادي. باش غنبينها انا اون في غادي نديرو سكون ابيل لا ريكورونس. شنو هي لا ريكورونس؟ هي الترجع. يعني خصني نمشي لواحد لو تيرم نبينو بدلاله واحد لو تيرم اللي تنعرفو. دونك اول حاجه في لا ريكورونس كنديرو ليطاب الاولى لا فيريفيكاسيون. كنفيريفيو شي عدد اللي كنعرفوه. دونك بوغ مثلا انا كنعرف انها يو واحد دونك غادي نفيريفي بوغ ان ايكال واحد يو واحد كتساوي واحد سوبيريور ستريكتومون. دونك هادي راها صحيحه بوغ هاد لو كا هذا. اي باش نبينها بوغ تو لي كا كنمشيو ليطاب الثانيه. هاد ليطاب الثانيه كنديرو فيها جوج ديال الحوايج. اول حاجه كنسوبوزيو داكشي اللي عطاني راه صحيح. والحاجه الثانيه كيخصني نبين ان لو تيرم اللي جاي من بعد منه راه حتى هو ضروري غيكون كبر من زيرو. داكوغ. اي دونك جو كومونس. باش غادي نبدا بهادشي اللي سوبوزيت انها صحيح. دونك اون ا يو ان ستريكتومون بوزيتيف. داكوغ. دونك الا كان يو ان ستريكتومون بوزيتيف غادي خصني نمشي نوصل ل يو ان بلس 1. و ان بلس 1 شنو هي؟ راه فيها 5 يو ان على 3 يو ان بلس 5. دونك سي جو ملتيبلي هذا بار 5 دونك 5 يو ان مالها il est strictement حتى هي بوزيتيف. و 3 يو ان حتى هي il est strictement بوزيتيف. سي جو في دونك 3 يو ان الى زدت ليها 5 بلس 5 غتعطيني strictement supérieur à 5. دابا هذا ان نومبر بوزيتيف وهذا ان نومبر بوزيتيف. الا شديتهم قسمتهم على بعضياتهم 5 يو ان على 3 يو ان بلس 5 غادي تكون كبيره مناش من 0 على 5. 0 على 5 هو 0 سيتادير هادي كتساوي ليا 0. وشنو هو هاد العدد؟ هو يو ان بلس 1. دونك تساوي مناش انطلقنا من لا سوبوزيسيون اللي قلنا انها راه نفترضوا انها صحيحه. سوبوز كو هادي اي فري اي اون مونطر كو هادي حتى هي راها فري. دونك اون يو ان ستريكتومون سوبيريور ا 0. الا شدينا يو ان ضربناها في 5 غادي تبقى دائما كبر من 0. الا ضربناها في 3 تبقى 3 يو ان كبر من 3 في 0 اللي هي 0. هاد 3 يو ان الا زدنا ليها 5 سي غتكون سوبيريور ستريكتومون ا 0. الا شدينا هاد العدد قسمنا هاد العدد غادي نلقاو اللي هو يو ان بلس 1. سيتادير كنبدا من هادي وكنحاول ناثر ندير التاثير ديالي باش نوصل لهداك التعبير اللي عطاوني هو هنايا. فاش كنلقى هاد دونك شنو درت؟ سوبوزيت هادي ولقيت هادي. دونك كنقول هنايا كنجي تنقول الوغ يو ان est strictement supérieur à 0 فين quel que soit n appartient
ان ايطوال، حيت عطاوني هنايا ان ايطوال. داكوغ الشباب. دونك هذه هي لا ريكورونس، هادو هما لي زيتاب. لا ريكورونس خصني نعقل على هاد جوج ديال لي زيتاب لي تندير اي اون في كوم سا. ابخي غنمشيو لشي حاجه اللي مهمه كذلك، اللي هي هاد مونطرون كو هادي الي اريتميتيك. دونك خصني نبين ان هاد في ان شنو عطاني هنايا. دونك غادي نحاول نخلي هنايا، نخلي غير هاد في ان اللي باينه. montrons que Vn, donc السؤال الثاني montrons que Vn est une suite arithmétique. donc باش نبين هاد لا سويت هادي كي لي اريثميتيك، اشنو كنعرفو حنايا؟ كنعرفو على لا سويت اريثميتيك القاعده، الا جاتو القواعد تلقاو لا سويت اريثميتيك Vn كتساوي هي في، الا لقيت Vn بلس 1 كتساوي ليا Vn بلس R، و R هي اللي كنسميوها لا ريزون. دونك غادي نحاول. دونك هما عطاوني شنو عطاوني Vn، اي انا خصني نمشي نحسب Vn بلس 1 نشوف واش كتساوي ليا Vn بلس R، ولا اوترومون نمشي نبين ان Vn بلس 1 ناقص Vn كتساوي R، كتساوي ليا واحد العدد اللي هو ثابت، اون كونستانت. هاد R يعني عدد ثابت، عدد معروف. دونك غنمشيو نحاولو نبينو هنايا. اول حاجه نمشي نحسبو Vn بلس 1 شحال كتساوي. دونك Vn بلس 1 شنو كتساوي ليا؟ سي 5 على UN بلس 1. داكوغ. واش عندي انا UN بلس 1 واش كنعرفها؟ بيان سور، حيت هما عطاوها ليا هنايا. دونك جو رومبلاس هاد UN بلس 1 بهاد القيمه هادي. دونك سي عندي 5 UN بلس 1 شنو هي؟ سي عندي هنايا سي UN على باردون على 3 UN بلس 5. باردون هنا سي 5 UN على 3 UN بلس 5. داكوغ. دونك هادي شنو كتساوي؟ كتساوي ليا هي 5 مضروبه فاش؟ في المقلوب ديال هادي باش نطلع هادو المقام. دونك مضروبه في المقلوب ديال هادي اللي هي 3 UN بلس 5 على 5 UN. داكوغ. دونك جو كونتينيو. دونك هاد 5 غادي نختزلها مع هاد 5، شنو غادي تبقى ليا؟ تبقى ليا هي 3 UN بلس 5 على UN. دونك هاد شنو حسبت؟ انا حسبت V1 بلس 1. دونك غادي نمشي نحسب دابا V1 بلس 1 موان VN. V1 بلس 1 لقيناها هي 3 UN بلس 5 سور UN موان VN. شحال عندي VN؟ شحال كتساوي ليا؟ دونك VN كتساوي كيما عطاو ليا هما هنايا في ليكسبرسيون ديالي سي 5 على UN. دونك سي 5 سور UN. اي دونك جو تروف شنو المقام موحد عندي، ما نحتاجش نوحدو. دونك سي UN الفوق غادي تكون عندي سي 3 UN بلس 5 موان 5. 5 ناقص 5 غادي تمشي سي 0، غتبقى ليا 3 UN على UN. اي داك الساعه UN غتختزل مع UN، شنو غيبقى ليا؟ غتبقى ليا العدد 3. داكوغ. دونك VN بلس 1 موان VN شحال لقيناها كتساوي عدد ثابت، وهاد 3 هي اللي كنسميوها لا غيزون ديال هاد لا سويت هادي. داكوغ. بليسك دونك لقيت هاد لا فورمول هادي، تحت في نفس لا فورمول هنايا غادي نقول ان VN est une suite arithmétique. دونك جيسبر تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو هادي. ان شاء الله في فيديو اخرى نعاودو نشوفوا ان اوتر اكزومبل ديال لا ريكورونس بيان سور، اي ان اوتر اكزومبل ديال اون سويت، باغ اكزومبل لا سويت جيوميتريك.